رح نحكي اليوم عن انقطاع التنفس النومي، وهو إحدى الاضطرابات النفسية التي تتسبب بانقطاع النفس كلياً، أو هو عدم أخذ كمية كافية من الأكسجين اللازم للقيام بالوظائف الخلوية لأعضاء الجسم لأكثر من 10 ثواني. معنا اليوم بالاستوديو أخصائية طب أسنان الأطفال الدكتورة إيمان نزال لنحكي أكثر عن الشخير وانقطاع النفس الانسدادي الذي يعتبر واحد من أنواع انقطاع التنفس النومي ومخاطره بالأخص عند الأطفال. خلينا نصبح الدكتورة ونشوف شو هذا الموضوع بالفعل، هل بيعانوا منه العديد من الأطفال ولا لا؟ صباح الخير وأهلا وسهلا فيك. يا صباح النور، يسعد صباحك دكتورة وأهلا وسهلا فيك. أهلا فيكم. بعد هاي المقدمة خلينا نسمع كثير عن الأطفال اللي بيصير معهم اضطرابات في التنفس أثناء النوم. خبرينا ما هي الاضطرابات اللي بتصيب هذول الأطفال؟ هلا هذا الموضوع اللي بنحكي عنه هو موضوع شائع جدا جدا جدا، يعني موجود بنسبة أكثر من 70 ل 75% من أطفالنا يعني اللي موجودين، حتى مش بس بالأردن، نحكي بشكل عالمي، بس ما فيش عليه وعي كثير. يعني نسبة الأطفال غير المشخصين عالية جدا، فهي النسبة الحقيقية أعلى بكثير من نسبة الشكاوي اللي وصلت. يعني هلا كيف بنقدر يعني نعرف الموضوع؟ هو عبارة يعني بنحكي عن الحالة الأقصى منه، عبارة عن انقطاع التنفس أثناء النوم عدد مرات متكررة خلال نوم الطفل. يعني انقطاع التنفس لغاية 10 ل 15 ثانية أثناء النوم، ما بيكون قادر الطفل ياخذ الأكسجين خلال في حالة اللاوعي اللي هو نايم فيها 10 ثواني 15 ثانية كثير مرات خلال نومه، يعني كل 5 دقائق مثلا أو كل 4 دقائق عم تتكرر معه. بتخيلوا كم من مرة قاعد الطفل عم بيتعرض لانقطاع الأكسجين عن دماغه، عن وظائف الحيوية والخلوية خلال نومه، وقديش هذا الموضوع له تأثيرات. هاي الحالة اللي هي الماكسيمم بنحكي. هلا في كثير حالات تيجي قبل هيك، بيبدا يعني هي اعراض ابتدائيه بنحكي بتبدا مع الاطفال. المفروض الاهل يكونوا واعيين انه والله هذا الطفل معرض لانه يصير معه حاله انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم. بتبدا من التنفس الفموي، بتبدا من الشخير، بتبدا من صك الاسنان اثناء الليل، بتبدا من كثره الصحوه اثناء النوم. يعني الطفل بقول لك بيصحى في اليوم في الليله 4 5 مرات كل شوي بيصحى. يعني هاي في كثير اعراض مثلا مشهوره ما حدا بيربطها انه ليش بصير هيك مع الطفل. حتى يعني بعض حالات التبول اللا ارادي اثناء الليل، الحكي اثناء الليل، كثير كل هاي الامور مرتبطه بانه الطفل مش قاعد بياخذ كفايته من النفس والتنفس والاكسجين اثناء نومه. هلا لها اسباب مربوطه بالتبول اللا ارادي. نعم. ليش هلا كل هاي الاشياء ليش بتصير؟ هي لانه بكون الطفل ما قاعد بيدخل بمرحله النوم الصح ولا الصحو الصح، فبصير في اضطراب في دائره النوم. يعني صح. في السايكل تاعت النوم تبعته بصير هو كل ما يعني عم بيحاول ينام يدخل في دائره النوم العميق اللي هي الهيلثي الصحيه، اللي بيصير يتم فيها بناء اشياء كثير في جسم الطفل، قاعد بينقطع عنده الاكسجين، فبيضطر انه يشد على حاله، يا اما يشد على حاله يسك اسنانه عشان يفتح مجرى التنفس، او انه بيصحى من النوم، او يعني مثل ما ذكرتي قبل شوي بيكون انه الطفل نايم فجاه بتلاقيه بصحى زي النقزان. يعني انه بيكون لانه عشان بده ياخذ اكسجين وهيك بصيروا يبكوا مرات، وبصير يبكوا كوابيس. حتى موضوع الكوابيس المتكرره، يعني كثير اطفال بعد العلاج بقول لك يعني بنسمع من الاهل انه والله ابني صار ينام منيح، بطل يحلم كوابيس بالليل، بطل يصحى يعيط بالليل فجاه. صح. يعني هاي اعراض مرات يعني ما حدا بربطها انه مع هذا الموضوع، بكون هو علاجها شيء كثير بسيط، بس احنا ننتبه لمسبباتها. يعني صح. هل الشخير بيأثر جد على حياتنا وهل نعتبره مشكله؟ مرات بتحكي لك مو كل الناس بتشخر، صح، شيء كبار وصغار. هلا هو في ساينز، احنا هاي اللي بدنا نهتم لها. يعني هلا في علامات، يعني زي ما قلنا هلا التنفس الفموي، حتى يعني موضوع يتنفس من الفم. هلا قديش من منظر الاطفال بتلاقيه منظر مشهور وهو نايم فاتح تمه بالليل. صح. هلا يعني يمكن انا يعني بعتقد اكثر من 80% من الاطفال بيناموا هاي النوم اساسا، تمهم ناشف وبدهم مي. بالضبط، وهذا له تاثير غير مش بس يعني على اللثه وعلى الاسنان، على التهابات اللوز المتكرره، على التهابات الجيوب المتكرره، على تسوس الاسنان. بصير تسوس اسنان عالي، ليش؟ لانه بصير في جفاف في التم خلال نومه. فاحنا بنحكي عن علامات بسيطه، منها يعني التنفس الفموي، منها الشخير. احنا المفروض لما ننتبه للطفل انه هو قاعد بيعاني من هاي الاعراض، معناته احنا لازم نتدخل ونساعده قبل ما يوصل للمرحله الاشد اللي هي انقطاع التنفس. انقطاع التنفس له مضار صحيه وجسمانيه ونفسيه كثير كبيره على الطفل، مؤثره عليه بشكل حقيقي. يعني احنا بنحكي هلا هذا الموضوع بدا تقريبا مع الاطفال من عمر 2 ل 3 سنين، لما تبدا اللحميات واللوز شويه تتضخم. إذا استمرت وما تعالجت وراح تستمر معه أول شيء خلال نحكي فترة معاناة الليل اللي هي كل الأعراض اللي إحنا حكيناها، بتأثر حتى على موضوع تركيزه خلال في الصف، علاماته الصفية، حفظه، نموه الذهني والسلوكي.
هلا في كثير دراسات قاعده بتحكي عن الاطفال هدول اللي بيعانوا من هذا الموضوع بيكون عندهم سلوك عدواني اكثر من اقرانهم صح. يعني كمان بهذا الموضوع. حتى يعني الموضوع بيتطور على الاطفال اللي بيصيروا بعمر التين ايجرز، يعني بعمر 14 و15 سنه، بيكون اللي بيطوروا العادات السيئه معظمهم بيكونوا لانهم خلال طفولتهم ما كانوا ياخذوا الكواليتي سليب اللي هي لازم يحصلوا عليها. لما لسه يتطور هذا الموضوع وما يتعالج كمان، يعني قديش هاي يعني السايكل هي بتبدا بشيء بسيط وبتكبر لشيء كبير. اذا صار شخص بالغ ولسه بيعاني من هذا الموضوع وتطور معه لمراحل متقدمه، له تاثير على ضغط الدم، السكري، الجلطات القلبيه. يعني مثلا يعني بقول لك كثير من الاشخاص اللي بيصيبهم ارتفاع ضغط الدم بعمر مبكر، بعمر الاواخر الثلاثينات او الاربعينات، هو بسبب انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم. والوزن الزايد دكتور، والوزن الزائد طبعا هو اول سبب من هاي الاسباب بالنسبه للادلتس يعني. فاحنا بس يمكن احنا اليوم حكينا حيكون محصور شوي عن الاطفال، بس يعني بنحكي قديش انت يعني فيك انك انت تساعد ابنك وهو صغير بشويه اجراءات كثير بسيطه، لا جراحيه ولا دوائيه ولا في اي مخاطر على الطفل، فانت قديش قاعد تنقذ له مستقبله يعني. طب دكتوره، احنا دائما بنسمع انه المسؤول عن الشخير اللي هو دكتور الانف والاذن والحنجره، فانا اول مره بسمع انه دكتور الاسنان له علاقه في معالجه هذا النوع من المشاكل. خبريني كيف انتم بتعالجوه؟ هلا النقطه البدايه انه احنا اصلا في تعاون كثير مشترك بيننا وبين اطباء الانف والاذن والحنجره في هذا الموضوع. ليش؟ لان هي منطقه تتخصص بالانف والفم. فهلا احنا اي طفل بنشوفه يعني اول ما نشوف عليه بعض العلامات والاشارات، يعني عشان تكون بصوره، مرات الطفل لما يدخل العياده عندنا بدون ما اهله يحكوا كلمه بنكون عارفين من شكل وجهه انه في هذا الطفل بيعاني من هذا الموضوع، لانه هذا يعني الموضوع بياثر كثير على نمو الفكين. يعني هلا الطفل اثناء نومه او اثناء صحوته حتى لما يكون بالوضع السليم المفروض يكون مطبق تمه، لسانه على متغطي سقف الحلق، فهذا الموضوع خلال نمو الطفل قاعد بياثر على ايش؟ توسع مجرى التنفس الانفي، لانه اللسان شكل اللسان بيعمل عرض لتقوس الفك العلوي. لما يكون فاتح الطفل تمه اللسان بيضل تحت، فبصير تضيق بشكل الفك العلوي، بصير بروز بالاسنان، بصير في تحت العينين السواد وتراجع بالفك السفلي. فاحنا في علامات بشكل الطفل قاعده بتاثر عليه، اول ما نشوفه بنقدر نشوف انه ايش بيعاني. هلا اول فحص لازم يكون بعد ما احنا نشخص انه الطفل بيعاني من هاي المشكله، بعد ما نسال الام بعض الاسئله بنحكي لها لازم اول شيء تراجع طبيب انف واذن وحنجره اللي يتاكد من موضوع الانف واللحميات. ليش؟ لانه احنا طريقه علاجنا كاطباء اسنان بتعتمد على انه احنا كيف نعلم الطفل عن طريق أجهزة أو عن طريق تمارين معينة فموية أو أجهزة فموية، كيف هو يعكس التنفس من تنفس فموي لتنفس أنفي. هلا إذا كان الأنف أصلا هو الطفل بلوكت يعني بسبب لحميات أو بسبب انحراف وتيرة أو بسبب أي شيء، فهون بصفي لازم طبيب الأنف والأذن والحنجرة يتدخل في البداية، يحل مشكلة الأنف، يفتح مجرى التنفس، بعدين بنرجع احنا بنكمل بالتعاون مع طبيب الأنف والأذن والحنجرة زي ما قلت لك عن طريق تمارين وأجهزة فموية. احنا بنقدر يعني نعلم الطفل على التعامل معها، وهي بسيطه يعني خلال 3-4 شهور احنا بنكون حلينا المشكله. هلا وين بصير نحكي المسكونسبشن؟ يعني هلا يعني في كثير مثلا اهل بيقولوا انه كان ابني بشخر وبتنفس من تمه وبيعاني من الحساسيات، واللي هي الحالات المشهوره اللي بنحكي عنها. لجأوا لطبيب الانف والاذن والحنجره زي ما لازم يصير، عمل له عمليه استئصال اللوز واللحميات زي ما لازم يصير بالضبط. هلا الطفل مثلا عاده العمليات هاي بيعملوها بعمر 5 سنين 6 سنين، هلا هو صار له 3-4 سنين متعود على انه يتنفس من تمه لانه هو كان بلوكت يعني صح. كعاده ومش قادر يتنفس من انفه. هلا بعد ما عمل العمليه وانفتح مجرى التنفس ما حدا علمه لهذا الطفل انه هو لازم يتنفس من تمه، هو فتحوا له المجرى بس هي العاده لساتها مسيطره عليه. فهو شو بصير بالعاده بعد العمليه خلص بصيرش فولو ابس ولا مراجعات ولا شيء. فبقول لك بعد مثلا 6 شهور ل7 شهور، وهذا مثبت بدراسات علميه انه نجاح العمليات هاي اذا لم يقترن بنشاط فموي عن طريق التمارين والاجهزه بصير في انتكاسه. ليه؟ لانه اللحميات هي عباره عن جزء اكتف بالضبط، يعني هي استؤصلت ضل الطفل لسه قاعد بيتنفس نفس التنفس الخاطئ، بترجع تتنشط تتضخم وتلتهب، بيرجع بقول لك صار يعني الطفل ما تحسن الا سنه ويا دوب رجع زي ما كان. فهون بصير انه لا يعني كان هو علاج ناقص، يعني هو الطفل اخذ المرحله الاولى اللي هي الاصعب اللي هي الجراحه اللي بيكون الكل قلقان منها، والمرحله السهله اللي هي عباره عن كم من زياره لطبيب اسنان يقدر يعلمه ايش لازم يعمل. لو كمل عليها 2-3 بتكون هاي حل جذري للمشكله ساعتها. فهون احنا بنحكي لازم يصير الوعي على هذا الموضوع يعني للاهل فيها. دكتوره، في لها علاقه الباسيفاير او اللهاي او
اللي بتنحط في تم الطفل بيحكوا ممكن تزيد، لانه مثلا ما بياخذ بالليل برضه تنفس منيح تحديدا اذا كان نوزه مسكر. وفي علاقه بيحكي لك انه الاطفال اللي بيولدوا بالسي سكشن او بعمليات الولاده القيصريه بيكونوا معرضين اكثر. ليش؟ لانه اثناء عمليه الولاده، اثناء ضغط الام لانجاب هذا الطفل، بيطلع البلغم او الامور الموجوده بمجرى التنفس لهذا الطفل. مدى مصداقيه هذه الامور، وبالفعل هي ممكن تساعد ولا لا؟ هلا بالنسبه للموضوع اللهايه او الباسيفاير او العادات السيئه الاخرى اللي بتكون مرتبطه بالاطفال، هلا يعني في عادات سيئه كثير بتكون مترافقه مع الطفل، بس احنا بنحكي لغايه عمر السنه ونص. اذا انقطعت هاي العاده فهي اي ضرر لها بيكون ريفرسبل. صحيح. بس بعد هاي المرحله بتصفي تعمل تغييرات مش ريفرسبل، يعني بصفي بشكل الاسنان او زي ما حكيتي بالانسدادات او كذا، بصفي انها عم تاخذ وقت اكثر. هلا ليش احنا يعني احيانا انا كطبيبه اسنان اطفال صراحه، او يعني في كثير من زملائي اللي حتى كاطباء الاطفال اختصاصيين الاطفال او هاي، بننصح موضوع اللهايه بالنسبه للاطفال. تنصحوا فيها؟ بننصح فيها. ليه؟ لانه عاده اذا ما فيش لهايه على طول بديل بيكون مص الاصبع. ومص الاصبع شيء اصعب كثير انك انت تقطعيه عن الطفل من اللهايه. اللهايه بكل بساطه لعمر السنه بقول لك قصي الطرف اللهايه، خبيها من الطفل، اقطعيها، اي شيء الطفل خلال يومين بكون تركها. صح. الاصبع هو يعني بده تحديات بالضبط، بده تشالنج كبير. والاطفال المشكله ما شاء الله هالايام يعني مش سهلين. يعني كثير بنشوف بالعياده بقول لك حطينا له صبر المره، حطينا بطنه بالجرابات بالضبط، ما في يعني وصل لعمر 5 سنين و6 سنين ولسه موضوع العاده هاي موجوده. فاحنا عم بنحاول نلاقي بديل اسهل كسر العاده منه، يعني عشان هيك بننصح باللهايه يعني. بس يعني ايش بكون التحذير معها؟ انه على عمر بين السنه والسنه ونص تهيئ طفلك انه على السنه ونص يكون قطعها تماما، يعني ما تكون لسه موجوده. انه في ناس لحد الان بتمص اصبعها في اولاد. مزبوط. يعني المشكله هذا الموضوع، يعني كل ما يكبر الطفل فيه كل ما بصير اصعب. يعني انت زي ما تفضلتي شفنا حالات بالمدرسه بعمر 15 16 سنه، في حالات بالجامعه بقول لك يعني بيروح بيتخبى، يعني بيكون خاصه لما حالات يتوتر او حالات كذا بيتعرضوا، بصير موضوع نفسي مؤلم يعني له. يعني هو نفسيا لا قادر يترك الموضوع ولا قادر يتخلى عنه. حطيت لها هون بتحسي انك نجحتي بقرارك يعني. بالضبط. طب دكتوره، كيف انا ممكن احس انه ابني عنده اضطرابات في التنفس؟ يعني هلا في امهات مثلا بتقول لك انا ابني بالليل بضله يسرق على لسان يعني هاي مثلا من الاسئله اللي كثير شائعه احنا بنسالها، وما حد بيكون حتى احنا بصراحه مثلا طبيا قبل 3 ل 4 سنين ما كانت مقترنه بانقطاع التنفس اثناء النوم. يعني احنا زمان كنا هذا الموضوع مقترن نحكي بتبديل الاسنان، مرحله اللي هي الميكس دنتيشن، او اضطرابات نفسيه نقول لك انه ابنك متوتر او كذا وستريس. هو هذا البارت لسه موجود. بس طلع لا يتجاوز اكثر من 20% من الحالات. 80% من الحالات هي بسبب انقطاع التنفس اثناء النوم ونقص الاكسجين. هلا ليش الطفل بيصرخ على اسنانه؟ هلا يعني لما الطفل يقدم الفك لقدام فهو عم بيفتح مجرى تنفسه البلعوم، فقاعد بياخذ شويه وسع عشان يقدر ياخذ نفس. فاحنا عشان هيك بنيجي بنحكي لما تسمع ابنك، يعني اول شيء مثلا ممكن نحكي الاهل جواب لسؤالك، اذا ابنك بتنفس من تمه وهو نايم، يعني انت طلع عليه وهو نايم بكون فاتح تمه، او حتى بلاش وهو نايم، هو بتفرج على التلفزيون وهو ماسك الموبايل وهو ماسك الايباد، هذا بكون منظر دائما هو فاتح تمه. وفي كثير صور مشهوره لهذا المنظر للطفل. فانت لازم تنتبه انه معناته في شيء عم بيمنعه يتنفس صح. اذا كان الشخير اثناء الليل، مرات بقول لك من الغرفه الثانيه بنسمعه انه، او اخوانه اللي معاه بالغرفه بيسمعوا موضوع الشخير اثناء الليل، علامه كثير مشهوره. صك الاسنان زي ما حكينا هلا علامه كثير مشهوره. بيصحى كثير بالليل، يعني طفل عمر 5 سنين بيصحى 3 4 مرات، مره بيشرب مي، مره ماما مش عارف انا، مره بيصحى من تخته بروح عند امه او كذا. هدول الاطفال اللي نومهم متقطع، لانه هو النوم الصحي السليم اذا دخل بالسايكل الديب للنوم مش سهل انه يصحى منها الطفل يعني. فما دامه عم بيصحى كثير معناته ما عم باخذ كفايته من النوم الصحيح. لما يصحى بالصبح مثلا يقول لك راسي بوجعني، يصحى كسلان، صح. حالات عدم التركيز او فرط النشاط في الصف، مرات هاي كثير مثلا شيء مشهور صار موجود كثير من المشكله. يعني هذا مرض فرط الحركه ونقص النشاط الذهني، ADHD، صار عم بصير عليه يعني تشخيص زائد عن الحد الصحيح. يعني نحكي هلا في تشابه كبير بين اعراضه وبين اعراض انقطاع التنفس اثناء النوم.
اللي هي خاصة موضوع مثلا اللي هو فرط الحركة أو نقص التركيز أو عدم القدرة على متابعة التحصيل الدراسي الكويس مثلا، أو هاي الموضوع أو السلوك العدواني زي ما حكينا قبل شوي، بتكون هي بس بسبب إنه الطفل مش قاعد باخذ كفايته بالنوم. مشكلة علاج ال ADHD اللي هو فرط النشاط قاعد بصير من خلال أدوية كثير ثقيلة على الطفل، وعم بيتعرضوا لعلاجات بسبب تشخيص خاطئ يعني. فلازم يصير في شوية حذر يعني بهذا الموضوع من قبل الأهالي. يعني كثير عم بشوف مرات بنقرأ على الفيسبوك بالسوشيال ميديا أو بنسمع من الأهالي إنه يعني صار بالمدارس والمعلمات كثير قاعدين بيحكوا مثلا اي طفل مشاغب بالصف، شوفي ابنك روحي اعرضيه على شكله عنده مشكله نقص حركه او نشاط ذهني. يعني حرام، يعني في اطفال قاعدين يتعرضوا لادويه، هاي الادويه عم يعني خطر عليهم بالمستقبل حتى، لانها مش ادويه عاديه، هي ادويه بتلعب بكيمياء دماغ يعني. صح. مش نوع من الادويه المهدئات العاديه. تخيل طفل عمره 7 سنين 8 سنين قاعد باخذ هذا النوع من الادويه وهو بس بده ينام بشكل سليم. يعني احنا تهده مسكين بالضبط بتحولهم لروبوتات يعني. صح. فاذا هو هلا فعلا في حالات بتكون محتاجه هذا الموضوع، بس احنا بنحكي عن الاغلب من الحالات لا، هو اصلا قليله من هاي الحالات اللي حقيقه عندها هذا الموضوع. بتشوفي دكتوره حتى الاولاد بعد ما يشيلوا الهاي والباسيفاير بتلاقيه نايم حركة بلسانه بصير. هاي طب بتاثر ولا لا؟ لانه انا ابني لليوم هي عمره بده يصير 7 سنين واحنا لساتنا بالليل هو نايم بفكر زي كانه في الباسيفاير في تمه وبحركته. هلا هذا الموضوع اللسان اللي هو بنسميه تانك ثراستنج. هلا بدك تشوفي حركه اللسان بالضبط قديش تاثيرها على اسنانه. هلا اذا لسانه عم بينحشر بين الفك السفلي والعلوي فهو قاعد بيعمل شيء غلط. يعني الفك العلوي قاعد بيبرز لقدام والفك السفلي قاعد بيبرز لورا. اللسان من اقوى العضلات الموجوده في الجسم، فاذا هو قاعد بيتحرك بفورس متكرر بشكل رتم دائم فهو قاعد بيعمل زي حركات تقويم الاسلاك المعدنيه اللي احنا قاعدين بنعملها. فمثلا هلا يعني الاجهزه اللي احنا قاعدين نستخدمها لتعديل التنفس لها حسنات كثير كبيره، انها هي عم بتعدل عادات، منها عادات التانك ثراستنج اللي تفضلتي فيها. يعني هو جهاز زي عضاضه بيشبه الباسيفاير، احنا بنعطيه للطفل كثير بسيط انه هو يقدر يحطه بدون مساعده الاهل. يعني مجرد ما الطفل يعتاد عليه خلص ما بده مساعده، مش تركيب يعني، هو عباره بس عن عضاضه بس له تركيب معين، يعني اجزاء معينه بتخلي اللسان دائما محطوط بوضعه السليم. هو اصلا شو مبدا عمله هذا الجهاز؟ هو بتخلي عضلات الوجهيه والفمويه تكون كل شيء بمكانه، فالناتشرال فورسز يعني اللي لازم تتكون بطريقه سليمه. هو هذا هو مبداها. يعني هي ما بتعمل فورس، تبعد الفورس تبعت الشفايف. في احيانا بعض الاطفال عندهم عاده المص الشفه السفليه بضلوا بشكل دائم يمصوها، او اللسان زي ما تفضلتي، او فتح الفم او كذا. فهذا الجهاز بحط كل جزء في مكانه، بخلي الطفل بعد هيك انه خلال نموه كل شيء قاعد بنمو بدون تدخلات سلبيه، بعيد عن الادويه. بعيد عن الادويه. بقول لك هذا هو الحلو، انه احنا قاعدين نتدخل بطريقه لا دوائيه ولا جراحيه. يعني قاعدين نتدخل بطريقه امنه 100% وليس لها مضار على الطفل. يعني فعشان هيك بنحين نحكي انه حرام. يعني قاعدين نحكي عن شيء قاعد بيساعد الاطفال بشكل كبير، ومش قاعد ملوش اثار سلبيه يعني حتى. فليش ما نزيد الوعي عشان احنا نساعد هذول الاطفال يعني دكتورة بدنا نشكرك على تواجدك معنا وعلى هذه المعلومات القيمة. بدنا نشكرك الدكتورة اليوم بخصوص هذا الموضوع. شكرا لحضرتك. أهلا وسهلا. شكرا.